يا حبايبي عاملين ايه؟ تكونوا بخير. بعمل معاكم مكرونه. انا صايمه قلت ما اعمل ايه؟ مكرونه. بس اعملها كده يعني ايه انها فيها كده اهي ان شاء الله. جميله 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 كده. واروح حاطه لها بقى ايه العقد بتاعها، تطلع خطيره. احنا بنسلقها برضو بس ايه ممكن اعملها كده تشرب من التخديعه الاول كده، بعدين اروح حاطه لها ايه العقد بتاعها بقى. هو جميله. هات ازازه الميه دي يا نجي والنبي. هي ازازه مليانه اهي. تستوي بقى في العقد بتاعها دي بقى. ظبطها ايه مشطشطه وجميله كده بقى. تشرب العقد بتاعها تستوي بقى كده. حطلها لايك وبعدين هنخلص وهنوريكم جميله ازاي. حطها جميل وهي جميله وحلوه. خلصها ونوريكم. واصورها ساعه ما اجي افطر اوريها لكم جمالها بقى. اعملوها كده سهله مش بتكمل ايه 10 دقايق. شوفوا بقى جمالها بقى. فلفله وجميله ازاي. جميله جميله جميله. اوعى تنسى اللايك. حمرا وجميله ازاي. بصوا عامله ازاي. فلفله وجميله. ألف أنا اللي ياكل. تعالوا افطروا معايا يا حبايبي. ناجي بيستعجل عايز ياكل بالشوك